السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بيكم في يوم جديد ونبات جديد، وإن شاء الله يوم علينا وعليكم سعيد. كل عام وحضراتكم بخير. النهاردة هنتكلم عن نبات من نباتات أو صنف من أصناف الدرازينة. النهاردة درازينة السيركلوزا، ده الاسم العلمي، درازينة سيركلوزا. وفي ناس بتسميها غبار الذهب عشان بتبقى هي منقطة كده شبه ده اسمها بيسموها كده عشان خاطر النقط اللي بتبقى موجودة على الورق الأبيض. ده مش مرض يا جماعة، هي طبيعتها كده، عشان في ناس تفتكر بعد كده يطلع لها هي بتبقى بنفس الطريقة دي كده. الخضار بتاعها، الورق الأخضر بتاعها عليه نقط بيضة كده، ده مش مرض، هي طبيعتها كده. تمام. وكمان في ناس بتسميها البامبو الياباني، لان هي عيدانها بتبقى شبه البامبو شويه. هوريها لكم بس دي كده، شايفين السيقان بتاعتها فيها شويه شبه البامبو. لو انتوا واخدين بالكم اهو، لو اخدتوا بالكم شويه هتلاقيها شبه البامبو اهي، شبه البامبو شويه كده. بس طبعا ده نوع من البامبو ده رفيع، مش زي البامبو الكبير اللي احنا شفناه قبل كده. لان بامبو اللي هو حتى هو البامبو نفسه اللي انتوا شفتوه قبل كده الكبير ده، هو برضو من يعتبر نوع من انواع الدرازينات. والبامبو الصغير حتى اللي هو اللاكي بامبو اللي بيتحط في البيوت برضو ده نوع من انواع الدرازينات. طيب نتكلم بقى عن النبات نفسه. السيركلوزا هي طبعا زي ما قلنا هي من انواع الدرازينات. بتحب تعيش في الإضاءة المتوسطة والإضاءة العالية. الإضاءة العالية تخلي النبات يبتدي يعمل ورق يطلع له البقع البيضاء دي بكثافة، بتبقى باينة أكتر من كده. كمان هو النبات ده عايش في مكان متوسط الإضاءة، عشان كده مش مبرقش قوي باللون الأبيض. لكن لو عايش في مكان إضاءته عالية بيبتدي اللون الأبيض ده يزيد. فبنصح اللي بيبقى يقتنيه يعني ما يقلقش، هو طبيعته كده. تمام. تاني حاجة ده بالنسبة للإضاءة. بالنسبة للري، ممكن مرة واحدة في الأسبوع في الصيف، ممكن كل أسبوعين في الشتاء، مفيش مشكلة. التسميد برضو مرة واحدة خلال الشهر. ممكن مرة تسمد متعادل، سماد متعادل، وممكن يعني شهر سماد متعادل اللي هو 20 ومرة بتسمد عناصر صغرى وكبرى، سوري عناصر صغرى. ومرة كمان بتسمد هيوميك أسيد، ده بيفيد النبات جدا يعني. طيب كده اتكلمنا عن الإضاءة والتسميد والري. كمان النبات ده لما بيكون في مكان فيه إضاءة كويسة أو إضاءة أعلى من المتوسطة شوية أو متوسطة برضو، ممكن تلاقيه زهر، بيطلع له زهراية بيضة بتبقى بتيجي على اطراف الورقه زي العود زي كده. وبعد كده الزهره دي بتعمل حبوب حمراء زي ما انتم شايفين كده اهو. طلع لها كذا واحده لو انتم واخدين بالكم، زي ما انتم شايفين اهو، هي مزهره اهي، شايفينها يا جماعه؟ فيها حبوب حمراء كده شكلها ظريف قوي. الحبوب دي انت ممكن تزرعها عادي، يعني بتاخدها بتقصها، بتاخد الحبوب دي وبترجع تزرعها. بتبقى شايفين قلب دي قلبها من جوه اهي، بتزرعها بتطلع لك نبات جديد. يبقى الدرازينة بتطلع زهرة، بس زي ما قلنا كده لو انت عامل معاها شغل مظبوط، بتسمدها، حاططها في مكان كويس مظبوط، الدنيا تمام بالنسبة لها، بتطلع الزهرة البيضاء بتاعتها، وبتطلع لك بعد كده الفروع اللي هو شبه التوت الأحمر ده زي ما انتم شايفين كده اهي. تمام. طيب الاكسار بقى، نتكلم عن الاكسار. الاكسار بتاعها انت ممكن تعمل لها اكسار بالتعقيل، بتاخد منها عقل، او بالتفصيص بتفصصها، او بالبذره زي ما انتم شايفين كده. دي بذره بتاخدها وبتزرعها بتطلع، او بتاخد افرع منها وبتحطها في الميه بتعمل جذور وبرضو بتطلع. طيب هوريكم دلوقتي بس طريقة أو طريقتين بالكتير من الطرق اللي احنا بنتكلم عليها، اللي هي مثلا لو قلنا بالتفصيص. عود زي ده مثلا اهو، انا كنت زرعه يا جماعة
يعني العود ده انا كنت زرعه في فوم، كنت مفصص وزرع في فوم، عشان شايفينه ولا لا؟ اهو شايفين الفوم. طبعا انتم متعودين على موضوع الزراعه في الفوم ده، الناس اللي متابعين عارفين يعني ايه الزراعه في الفوم. اللي مش متابع يرجع للحلقات اللي قبل كده، هيلاقي فيها ايه هو الفوم وبنزرع فيه ازاي والكلام ده كله. تمام. اهو دي كانت عقله واحده، بعد كده ابتدت تطلع، بعد كده بيطلع خلف من الجنب وبتشتغل وبتبقى ممتازه. طيب زي ما انتم شايفين كده، بص هي ابتدت تخلف حواليها اهي، اهي هي بتطلع من الجنب زي ما انتم شايفين اهو. ده واحد طالع اهو ما شاء الله، طالع بقوه يعني. هنفصص، بنيجي ضاربين على القصريه كده بسيطه اهي. شايفين الجذور ما شاء الله، هي كده كده عايزه تتنقل اصلا في حاجه اكبر، لان الجذور ما شاء الله مالت القصريه. طيب هنبتدي نفصص عود زي ده مثلا، بتبتدي تشيل من حوالين الجدر البيتموس بالراحه شويه اهو كده. ممكن تخبط كده بالراحه، تبص تلاقي كل البيتموس ابتدى ينزل زي ما انتم شايفين، وهيبقى لك الجدر بس. انت بالراحه واحده واحده كده بتفصص زي ما انتم شايفين اهو. خبط كده بالراحه اهو، بص تلاقي البيتموس ابتدى ينزل لوحده. والعمليه تبقى سهله اكتر لو انت النبات مش شارب ميه. يعني لو النبات مش شارب ميه كتير، بيبتدي يخرج معاك بكل سهوله. لكن لو شارب كمان ميه بيبقى الموضوع صعب شويه، ما بيبقاش سهل ان البيتموس يخرج بالطريقه زي ما انتم شايفين كده بالراحه اهو. بص انا بعمل بالراحه خالص اهو، بهز بس كده، بتلاقي البيتموس بينزل، وبتلاقي الجذور كل واحد راح في ناحيه، وابتدي تاخد انت ده واحد اهو بالفوم بتاعه زي ما انتم شايفين اهي ما شاء الله. شايفين ممتازه وجذور ممتازه. تمام. ادي واحده اهيك بالعيدان بتاعتها، وبعد كده عندنا واحده كمان. ممكن تخف الجذور عادي بالمقص، مفيش، ما عندكش مشكله اهو. ممكن تقص كده اهو زي ما انتم شايفين. دي التانية اهي، ودي التالتة. تمام. ما عندكش اي مشكلة خالص. وبتكون مجهز البيتموس طبعا زي ما احنا عارفين. البيتموس بتاعنا اهو، هناخد منه في القصرية، مش عارف انتوا شايفين ولا لا كده. بناخد شوية في القصرية زي كده اهو، خدنا شوية، وبنجيب العقلة زي كده اللي احنا او الخلفة اللي احنا خدناها او الجزء اللي احنا فصصناه، ونبتدي نزرعه زي كده، وبنكمل بيتموس زي ما انتم شايفين. طبعا الطريقه يا جماعه، الطرق دي خلاص يعني المفروض تكونوا حفظتوها. 90% من النباتات بتبقى بنفس الطريقه، بالتفصيص او بالعقله او بالبذره او بالميه، يعني كذا طريقه، واغلبيه النباتات بتبقى بالطريقه دي. هو الاهم في القصه كلها ان انت ازاي تتعامل مع النبات، وازاي تعرف تخليه يبقى مظبوط معاك. تمام. طب ده خلاص كده. طب لو احنا حبينا بقى نزرع، بالعقله. بتيجي على عود زي كده وبتقص. دي الطريقه التانية يا جماعه اهو. وبتاخد هو عود واحد زي كده زي ده، وبتيجي قاصص كده اهو من اي مكان، مش مشكله اهو. طبعا في الفوم بتبقى ممتازه في الفوم، وبتطلع بكل سهوله وبقوه كمان ما شاء الله، بتبقى ظريفه جدا يعني.
تمام اهو. ممكن تخف الورق طبعا لما يكون في ورق كتير، تبتدي تخف الورق، بتسيب ورقة واحدة في العقلة زي دي كده اهي. تمام. دي مثلا فيها، ثواني بس اشيل الإعلان اللي مضايقانا دي عشان تشوفوا كويس. طيب قلنا اهي، دي عقلة فيها كذا ورقة، بتشيل خالص بتفك، بتشيل تسيب ورقة واحدة كفاية قوي. ليه يا جماعة بتشيل ورقة واحدة، بتسيب ورقة واحدة بس؟ الورق ده في أي نبات عامة لما بتسيبه من غير ما يكون فيه جذور، الورق بيمتص العصارة اللي موجودة في الساق فيخليه ينشف بسرعة. تمام. لأنه بيعمل بناء ضوئي برضه حتى وهو مقصوص، فبيسحب العصاره بسرعه، فالجزء ده يموت بسرعه. لكن طول ما هو ورقه واحده بس بيمتص بسيط، فبيعيش فتره اطول ويبتدي يجدر بسرعه. تمام. ده برضو هناخد ورقه واحده، نسيب ورقه وناخد ورقه. تمام. بعد كده برضو ده اهو. طيب احنا كده عملنا كذا عقله مع بعض. تمام. بنجيب قصريه بتاعتنا الظريفه دي اهي، ما بنعبيهاش قوي يا جماعه، بتمص يعني. ممكن تسيب برضه عشان الميه. وبعد كده بتجيب طبعا، واخد بالك من الاتجاهات، وبنزرع زي ما انتم شايفين، 1 2 3. وارد ان مش كله يطلع، احنا بنزرع ليه كذا واحده، وارد ان مش كله يطلع. فانت بتزرع، ممكن تزرع 5 6 7 مفيش مشكله، 8 10 مفيش مشكله. طلعوا ال10 والله خير وبركه، طلع لك 8 خير وبركه، طلع لك 3 خير وبركه، طلع لك ما عندكش مشكله. انت بتزرع بكميه كبيره مفيش مشكله، بيطلع بعد كده بتفصص وبتنقل وبتظبط حالك انت بقى مع نفسك. تمام. يبقى هي عملنا طريقتين، التفصيص والتعقيل. وقلنا البذره امرها سهل، انت بتشيل البذره من مكانها زي ما قلت لكم قبل كده. انا عايز اوريكم دي، انا كنت زراعه بالبذره اهي، ممتازه ما شاء الله عليها اهي، مطلعه شايفين كذا واحده من تحت. يبقى الدرازينا السيركلوزا دي من الدراسات الجميله، بيسموها زي ما قلت لكم قبل كده، بيسموها بامبو برضه من انواع البامبو، خيزران، لان هي عيدانها قويه ناشفه قويه يعني. تمام. كمان انت ممكن تزرع بالبذره وممكن تزرع بالعقله في الميه. يعني انت عقله زي كده بتاخدها، بس بتنقي حاجه تكون اكبر شويه، الجذع اكبر اتخن سنه، وبتحطها في شويه ميه. قلنا الميه يا جماعه بتكون من غير كلور، يستحسن تكون ميه معدنيه. وكمان تكون في مكان بارد، ما يكونش مكان فيه درجه حراره عاليه، عشان تقدر النبات يجدر ويبقى كويس. درجه الحراره العاليه بتعمل لها مشكله. تمام. ودرجه الحراره، الجو بتاع النبات ده ما بيحبش الحراره العاليه برضو. اخرك خالص يوم ما يعني تقول ده انا حاطه في جو حر 26 27 درجه. تحت، كل ما يكون تحت كده يكون احسن. معاك لحد 20 ده ممتاز، يعني 20 22 23 25 ممتاز. ودايما خليك تحت في ال20 يبقى احسن. حافظ على النبات الداخلي بتاعك يعيش كويس، الاضاءه كويسه، الميه الكويسه، الري يعني الكويس. ما في رجعنا لكم يا جماعه تاني. قلنا زي ما قلنا قبل كده، النبات حافظ على الميه بتاعته، المكان الجو بتاعه، اسقي مظبوط في وقت يعني، حدد له يوم، سمد التسميد بطرق مظبوطه، اديله الضوء، اديله الميه المظبوطه، التسميد، الجو المظبوط، خلاص هيعيش معاك ويبقى ممتاز ويفرح ويبقى مبسوط. فدي اهم حاجه. طيب الناس اللي بتفهم بعض الاوقات بتجي اسئله، النبات اصل الخرج الجديد ما بيبقى ورقه ملفوفه زي كده. ده طبيعي يا جماعه، وبيبقى الورقه اللي خارجه جديد بتبقى جايه طالعه ملفوفه كده، وبعد كده تتفرد وتبقى زي كده زي ما انتم شايفين.
طب زي ما قلنا قبل كده ان هو مش مرض يا جماعه، هو طبيعتها كده الدرازينا السيركلوزا ده طبيعتها كده، هي بتبقى مبرقشه كده. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما اكونش طولت عليكم معلش. اللي اول مره يتفرج على الفيديوهات بتاعتنا او القناه بتاعتنا يعمل لنا اشتراك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يجيله كل جديد. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، واشوفكم في فيديوهات تانية ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.